زيدان، لوين اخذنا؟ رايحين لعند امك الخاينه، يمكن رشا عندها. بتعرفي اذا كانت مخبيتها رح اقتلهم سوا. لا مستحيل تخبيها عندها. امشوا. يلا امشوا. يلا. خلص حاجة تبكي، مو تبكي خلاص. إن شاء الله رب العالمين رح يسامحك. يعني بس لو نرمين تعمل مثلك وتجي تسلم حالها للشرطة، أنا متأكدة إنه ما رح يحكموها كتير، أصلاً هيك قال لي الدكتور. نرمين ما ساوت شي لحتى تتحاكم عليه. شو عم تحكي؟ ما بتعرفي إنها قاتلة عسكري؟ مشان هيك ما بدها ترجع. كانت لعبة، بنتك ما قتلت عسكري. شو؟ صدقيني مثل ما عم قلك، كان واحد من التنظيم. انت متأكدة من هالحكي؟ ايه طبعا، هالكذبة من تخطيط زيدان. إذا عرفت بهالشي مستحيل إنه تضل معهم. أكيد إجوا. وين بدك تروحي؟ رايحة أقاتلهم. خليكي هون بلا ما يشوفوكي، ولا بدك إياهم ما يطلعوا من الضيعة؟ ايه والله معك حق. رويدة، أوصي شو عم تستني؟ يلا لشوف، حركي. يلا قربوا لا، حرك، روحوا لشوف. هوام. حاضر معلم. هوام عم قلك لك غطيني. لك شو عم يصير؟ هدول الارهابيين هجموا على الضيعة. شو؟ ليش شو بدهم منا هلا؟ رشاد، أنا رايح أتصيد كم كلب من هالكلاب. لك وقف، لوين رايح؟ شو جنيت؟ لك بعد، أنت شو دخلك؟ لك الإرهابيين هجموا على الضيعة، شو بدك يعني أعمل؟ اتفرج عليهم وإني عم يقتلوا أولادنا؟ ها؟ بدي ورجيهم هالكلاب. استنى شوي لا تجن، رح فهمك كل شيء، طول بالك. صهركم الدكتور مخبي وحدة إرهابية ببيت سناء. متأكد من هالحكي؟ إيه، ومو بس هيك، جايب لي رجال من عند زين وآغا وقاعدين عم يتقاتلوا هن وياهم. شفت لي صهرك المحترم شو عم يعمل؟ طيب ما بتعرف ليش مخبيها؟ هذا صهركم جانين، في عائل هيك بيساوي؟ وقف بقول لك، وين رايح؟ وين؟ بعد بدي اروح اوقفهم عند حدهم. استنى شوي، بدك تحمي سناء منهم ما هيك؟ شو نسيت انه هي عدوتك؟ المختار معه حق، هي سبب كل هالمشاكل. تركها، شو بدك فيها؟ رشاد، انا ما بدي حارب مشانها. طالما الارهابيين هجموا على الضيعة تنسى قصة التار. خلص اسمع الكلمة، عم قلك لا تقرب لهنيك. شو عرفهم بمكانها؟ والله ما بعرف. وقفي خالي سناء، فوتي لجوا. يا الله بدي اشوف نرمين، لازم تعرف حقيقة اللي صار معها. مو هلا، طولي بالك. تعي، لا تخليهم يشوفونا. قربوا، يلا لنشوف. رجال زين وآغا انقتلوا. شو بدنا نعمل؟ خلص خلص لقوها. خلونا نفوت لجوا. انا وراك، لا تخاف، ديروا بالكم منيح. شباب زيدان انتبهوا، طلعوا لفوق. نحن ما بنغدر مثلك يا كلب. يلا نشوف، يلا معليش تحمل. ديروا بالكم، ديروا بالكم. يلا حقوه، حقوني يا شباب. خالة سناء. دكتور، انتم مناح؟ اطمن. صار لكم شيء؟ لا ابدا. هربوا منا الكلاب. خليناهم يهربوا، ما قصر فيهم معلم. الحمد لله يا بنتي، نفدتي منهم. الحمد لله عافية يا شباب. رجلي. معلش تحمل شوي. رجلي. لك على مهلك عليه. دير بالك، دير بالك. اخ يا رجلي. اخ. حمل يلا رح خلص. ايه على مهلك، طول بالك رح اخلص. اخ يا كتفي. بالزور لحتى قدرنا نهرب. تعرف انه بحياته كلها ما حدا استرجى هيك يعمل فينا. اصلا كل السبب من هذا زينو، كان لازم خلص عليه من زمان. لك علموا علينا يا آغا. السبب بكل هالشي هي رشا، اصلا هي اللي لازم تقتلها. ما رح اتركها، لا تخاف. بسيطة، بس اعطيني شوية وقت، شوف شو رح اعمل. بدي احرق الضيعة باللي فيها. رويدة، كيفن الجرحى؟ في واحد وضعه خطير، حطيناه جوا، والباقي مناح. جيبي كل الرجال اللي ضلوا بالمعسكر، رح نهجم على الضيعة. حاضر يلا معلم. قوام. وقفي وقفي، لا تروحي، تعي تعي ليش بسرعة. بقى؟ عود بقى، شو صار لك؟ لسه ما في غير عم تعيط، رح فهمك. ليك زيدان، لازم تفكر منيح. هلا اصحك تهجم على الضيعة. رشا تعرف كل معسكراتنا، كل مستودعاتنا، فهمت؟ إذا حكت للشرطة عن كل هالشغلات ما عاد بيبقى لنا وجود بالمنطقة، بننتهي. مشان هيك لازم نخلص عليها فورا. لا تهجم على الضيعة، أنا لقيت لك طريقة تانية لتتخلص منها. احكي، شو هي هالطريقة؟ على أساس رح تجيب أمه للدكتور. ايه مزبوط، بكرة الصبح أكيد رح تكون عنا. طيب ماشي، اسمعني منيح شو بدي أقول لك. هلأ بتبعت خبر للدكتور وبتقله رح نرجع لك أمك وخطيبتك زينب، بس بالأول سلمنا رشا. فهمت؟ لوري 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 كامن لوري لوري لوري. وضعه هلأ صار أحسن بكتير، إن شاء الله يومين وبيرجع على البيت. الله يقدرني رد لك هالمعروف. ولو يا آغا أنت فضلت علينا، يكتر خيرك. سلامة قلبك يا عمري. جدو. كله تمام. عم تجعك شي؟ لا مو كتير. ديالا، بدك شي مساعدة؟ شكرا، رشا عم تساعدني. أهلين، تفضلوا يا جماعة. يلا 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 يا شباب، يلا تعالوا يلا يا شباب، تفضلوا يا جماعة. يا أهلا وسهلا، تفضلوا شاركوا على الأكل. لك قوم كل انت. خايف بكره الإرهابيين يرجعوا لهون. لا يا مختار، ما عاد يسترجعوا يقربوا علينا. يا جماعة. دقلي هي بالله، دقلي هي. يلا يلا تفضلوا، لا تستحوا. صلح التليفون. ساكت تفضل. لا لساته لساته مقطوع. صحيح دكتور، لا تدخلنا الشرطة بهالشغلة، صرت بتعرفون يعني بيفلتوا بالمنطقة يومين ثلاثة وبعدين بيتركونا. يلا تفضلوا. صراحة أنت غلطت، ما كان لازم تخبي الإرهابية هون. لا تخاف مختار، طبخته أنا. لما رشا تدل الشرطة على مكان الإرهابيين رح نخلصهم منهم بالمرة. ايه مزبوط. دكتور. خير رشا؟ قلي شو رح تعمل مشاني؟ اصبري، رح نجيب الشرطة. ايه تكرم. لك عبدو بعد من وشي. يلا يلا. عبدو. شبك حبيبي ما تاكلها. بدي ابعتك مشوار ضروري. لوين دكتور؟ بدي اياك تجيب الشرطة لهون إذا بتقدر. خلص دكتور، انت ولا يهمك، تكرم عينك. يلا رايح. استعجل. حاضر. يلا صحتين وعافية يا شباب. حنان. ايه بابا. تعرفي لي الدكتور لوين بعت عبدو؟ حاضر بابا. يلا رقد. عبد الراعي لوين رايح؟ عندي مشوار كتير مهم وما بصير حدا يعرف فيه. عم قول لك لوين رايح ولا بدك تحكي غصبا عنك، فهمت؟ قيمي ايدك، ليش عم تعيطي؟ ليكي انا ما بسمح لك، احكي معي هيك بلطافة يمكن جاوبك. هلا مو هاد غلاصتك، قلي لوين رايح؟ ما رح اقول لحتى تسأليني بطريقة لطيفة. ما عليك تقلي لوين رايح؟ جملتك ناقصة كلمة، هي حبيبي. عبدو قلي لوين رايح؟ قلي حبيبي. لا هي منيحة بس مو طالعة من قلبك، تدربي عليها بالبيت وبعدين تعي. حبيبي حبيبي حبيبي، يعني كنت عم تضحك علي؟ أنا بفرجيك والله أنا بكسرك يا عبدو. بتحبيني ما؟ أنا بفرجيك. لك يا طاوية يا ضرب الحجار. طولي بالك. لوين رايح يعني؟ ماشي يا عبدو أنا بورجيك والله. يا جماعة حنان طلعت بتحبني. شو صار لك؟ خلص خلص طولي بالك. فاجأت بزيارتي ما هيك؟ بعرف انه الوقت متأخر. خير صاير شي؟ هالزيارة مو لله. في شغلة بدي اقول لك اياها. رشاد، التنظيم بعت لك خبر. لقلك لك امشي امشي. الله يسلم هالايدين. ان شاء الله. اهلين رشاد. اهلين. شو ليش تأخرت؟ بس حماتك بتحبك، يلا تعال كل. ايه هلا باكل. رايح اسخن لك المرقة، يلا انت روح غسل ايديك. انت روحي هلا، بدي احكي معك. امشي. طيب لاحقين على الحكي، يلا عود كل. لا لا بدي احكي معك رشاد. امشي. استنى تعشى بالاول. تعال. يلا تعالوا تعشوا. الله يعطيك العافية. دكتور تعال تعشى. يسلموا ايديك خالي، بعدين باكل. ابني إلك يومين على هالوضع، لا عم تاكل ولا عم تنام، ما بدي اياك تمرض. طمني انا منيح. ذكرتيني بأمي. إن شاء الله رح ترجع لك. شبكي ليش تضايقتي؟ دكتور في مجال نحكي؟ طبعا عمي حميد. تفضل. ما بتقدروا تناموا هون، بس اطمنوا راجي قال رح يتكفل بهالشغلة. يسلموا كثير والله، عم نعذبكم. شكرا. صحتين وعافية. على قلبي. امشي لهنيك. خير شو في؟ عمر اجى لعنا. اجى لعندكم؟ ايه على البايكة. التنظيم بعت لك خبر، قال إذا بدك أمك وزينب لازم تسلموا الرشا. عم يخيروني بيناتهم ما هيك؟ لك نحن شو بدنا برشا؟ سلمون إياها وهيك بيرجعوا لنا أمك وزينب، الشغلة بسيطة. عمي أنت بتعرف منيح إنه رح يقتلوها، ما فينا نسلمهم إياها. لك شو صار لك؟ يقتلوها أصلا هي وحدة منهم، المهم يرجعوا لنا إياهم. لا ما بقدر. بدك تتخلى عن أمك وخطيبتك مشان هي؟ طارق فكر لبكره الظهر. كلامه مزبوط، خلص سلمني للتنظيم. رشا بترجاك، مالي حابة اضر حدا، وخاصة الشخص يلي ساعدني. مو فارقة معي يقتلوني، المهم يرجعوا لك أهلك. عن جد أنت شخص عظيم، بس مثل ما قال لك حميد آغا، زينب وأمك أهم. سلمني مشان يرجعوا لكم. اسمعي، أنت بتعرفي كثير من أسرارهم. إذا ساعدت الشرطة رح نوجه لهم ضربة قوية، وبالطريقة هي يا رشا أكيد أمي وزينب رح يرجعوا لنا، وهيك كمان بتكوني ساعدتي حالك. بس مستحيل إني سلمك للتنظيم. إن شاء الله من هون لبكرة توصل الشرطة. أهلين خالي فاطمة. ليش تأخرت؟ خير، في شي عم يوجعك؟ لتكوني ما استفدتي على الأدوية. من هالناحية اطمن.